بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال هو وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله.
هو الله هو الله هو الرحمن هو الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر هو الله الذي لا إله إلا هو القدوس السلام سبحان الله عما سبحان الله عما يشركون سبحان الله الله أكبر هو الله
أكبر. يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض والعزيز لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. बेशक الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.